حاسه بصداع، الام في الظهر والرقبه، مشاكل في الهضم، عندك ارق. انا بسمع الكلام ده كتير قوي في السيشنز مع كلاينتس. اول حاجه هتلاقيها الصداع المستمر، وصداع مش عادي، صداع بيخليكي بجد مش قادره تركزي مع اولادك. وبعدين الالام بتاعه الرقبه والظهر من شيل الهم المستمر والتوتر اللي على طول حاسه بيه، ومشاكل الهضم. للاسف معدتك بتتاثر بالتوتر، وده بيخليكي تحسي بانتفاخ وبحموضه معظم الوقت. اما بقى الارق، مهما كنتي تعبانه برضو دماغك مش بتبطل تفكير ومش عارفه ترتاحي، فكرك شغال على طول حتى لو جسمك مش قادر. واخر حاجه بقى ضعف المناعه، جسمك ما بقاش قادر يقاوم الامراض من كتر ما حاسس بالارهاق. كمان هتبداي تلاقي تغييرات في وزنك، يا اما فقدان الشهية يا إما أكل عاطفي، وضربات قلبك تبدأ تبقى سريعة من أقل مجهود. ده عشان جسمك على طول في حالة تأهب مستمر. جسمك ممكن يكون مرتاح لكن بالك وفكرك على طول مشغولين، على طول حاسة بتوتر، وللأسف ده بيخلي أعصابك كمان تبقى بايظة. هو ده الاحتراق النفسي، وللأسف بيأثر على صحتنا وجسمنا بشكل مش عادي، وحتى على مناعتنا مهما ارتحنا. لو إحساسك كده دلوقتي اكتبي لي كلمة burn out في الكومنتس، وهبعتلك الكورس عشان يساعدك في المرحلة دي.